السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. نصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام وندعي لاخواتنا في غزة، فلسطين، جنوب لبنان، سوريا، العراق، اليمن، مصر، كل البلاد ربنا معاهم. ربنا ينصرهم نصر عزيزا مقتدر، اللهم امين. اللهم نصرك الذي وعدت. بشكر كل اخ واخت خارج مصر وداخل مصر على راسي والله. بحبكم قوي، ربنا يديمكم نعمة في حياتي يا رب. بشكر الناس اللي بتخش في قناتي، الاشتراكات الجديدة، الكومنتات اللي بتساعدني، اللايكات الحلوة. بحبكم قوي وعلى راسي والله. كل اللي بيشاهد فيديوهاتي يا رب اكون عند حسن ظنكم. حطوا لنا اللايك. هنتكلم على مجانا، هنتكلم على اسماء جمال، وهنتكلم عن الفيديو اللي اكتر من رائع للخالة حلمية. حطوا لنا اللايك كده وندعي لاسماء جمال بالشفاء. ربنا يا رب يشفيها ويعافيها ويخليها لبنتها يا رب. طلع علينا احمد اخوها وكان عامل لايف وقال ادعوا الاسماء لان جات لها جلطه في رجليها وحالتها تعبانه قوي. لقينا والدتها برضو طالعه تحكي الموضوع بتاع اسماء. احنا عارفين اسماء يا جماعه من القنوات الحلوه قوي. قنواتها اسمها خليكي معايا. شفنا مامتها طالعه تحكي عن الجلطه اللي في اطراف رجليها، وقالت ان حالتها صعبه قوي وهي نايمه على السرير ما بتتحركش. الدكاتره منعوها من الحركه. طيب ناس كتير كتبوا في الكومنتات يعني هل ده الزعل اللي جالها ده يا جماعه؟ هو طبعا الجلطات بتيجي نتيجه زعل، يعني ده حاجه مفروغ من امرها. الجلطات دي يا جماعه يعني ربنا يا رب يسترها عليها ويشفيها ويشفي كل مريض. طلعت مامتها وحكت ان الدكتور مانحها من حتى التليفونات، الموبايلات، ان هي تمسكها. اجي لها ان ترفع رجليها لفوق طبعا عشان الجلطه ما توصلش للقلب او في اي مكان تاني. ربنا يشفيك يا رب يا اسماء. الناس قالوا لها يمكن عشان ممكن تكون حماتك يعني بتقولك ليه ما بتخلفيش. احنا عارفين شريف اول جوازه ليه يا جماعه. هي احنا عارفين اسماء كانت متطلقه واتجوزت شريف، وشريف اول جوازه ليه وعندها بنت اسمها هاجر من طليقها. طيب مبدئيا بنقول لاسماء انت قناتك جميله قوي وانت حتى محترمه ومؤدبه ونسب مشاهداتك حلوه جدا. ربنا يشفيكي ويعافيكي. كل اللي بنقوله لك يعني لو بتفكري في الخلفه والحاجات دي كلها ده بتاع ربنا وكله في ميعاده وكله بامر الله. طلع علينا مستر عاطف برضو وقال يا جماعه ادعوا لاسماء. حتى برضو الناس كتبت له في الكومنتات، رد عليهم وقال لهم ان هي عندها ضغوطات كتير، فربنا معاكي ويشفيكي ويشفي كل مريض يا رب ويخلي لك بنتك وتفرحي بيها وان شاء الله هتقومي وتبقي زي الفل. حطوا اللايك يا جماعة ونتكلم على الخالة حلمية والفيديو اللي يدرس مدرسة. بجد أنا كل مرة بقول الست دي مدرسة. طلعت علينا وكانت عاملة وجبات الخير طبعا على روح أمها وأبوها وحماتها. كانت عاملة فراخ ورز وبطاطس، صينية بطاطس، وبصراحة الأكل كان منظره روعة. كانت معاها نرمين واختها رانيا، وكانت معاها بنت لبنى. وبصراحة شفنا القعدة الجميلة والأسرة الحلوة وهم بيعملوا العلب عشان الخير يعني. شفناها طلعت على المقابر وعملت المقدمة بتاعتها وكانت مقدمة فوق الروعة. كانت طبعا بتوجه الكلام لاخوها مصطفى اللي هو طلع هنها وشتمها، وكلهم بصراحة معرفش جايين عليها ليه كده. احنا معاكي وفي ظهرك يا خالة. اول ما اتكلمت قالت ان كان ابوها شغال في مصنع صابون وزيوت وهو كان موظف وما كانش مخلينا عايزين حاجه، وياما تعب هو وامي لان احنا عارفين مصطفى كان طالع وقال قبل كده ان امي هي اللي تعبانه واشتغلت علينا وربتنا احنا العشره، لكن ابويا كان قاعد في البيت. وطبعا هي كدبته بطريقتها هي لان الناس مصدقاها، بس كانت بتدعي عادي وبتتكلم بطريقه هي ما بتوجهلوش. بس طبعا احنا فهمنا كلنا كده. كانت بترد عليه بس باسلوب جميل قوي. طبعا مصطفى كان بيهددها وبيقول اياك يا حلميه تروحي عند المقابر وانا هعلقك في الباب الحديد هناك. طب تعلق مين يا اخويا يا ابو؟ هقول ايه يا ابو؟ قعدة الكنبه انت اللي ولا ليك شغله ولا مشغله؟ احترم نفسك شويه. حد يقول لاخته كده والله انتم اخوات ولا تتسموا اخوات؟
انت جاي على الغلبانه، كلكم جايين عليها. حسبي الله ونعم الوكيل، مفيش الا حماده وهو كويس معاها ورانيا ولبنى، لكن الباقي بصراحه يعني هقول ايه، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. اتكلمت كتير ودعت كتير، وقالت كمان ان هي كل اسبوع بتيجي تزور ابوها وامها وحماتها اتكلمت وقالت ان يعني ابو طارق عم دسوقي الراجل الجميل، قالت ان هو مشترك معايا يا جماعه في الوجبه ديت، او في اطعام الطعام زي ما بتقول. والله العظيم انتوا ناس جميله قوي، ربنا يهديلكوا حالكم يا رب. ما تعمليش عقلك بعقلهم، انت كبيره قوي يا خاله عن مصطفى واللي بيقولوا عن بقيه اخواتك وعن زاهيه، واحنا عارفين الشجره المثمره الناس بتحدفها بالطوب. لو ما كنتش انت ناجحه يا خاله ما كانش حد هيتكلم معاكي، احنا معاكي ومع الحق، واستمري ومالكيش دعوه بحد، ما تطلعيش تردي ولا تصدي، خليكي زي ما انت. شفنا نرمين بصراحه وكانت بتتكلم من ورا الكاميرا، مفيش مشكله، بس نرمين موجوده. ما هي لما بتطلع بصراحة على الكاميرا بيحصل متاهات وبيجيبوا في سيرة نرمين، وربنا يهدي لهم حالهم يا رب. حطوا لنا اللايك ونتكلم على الموضوع الأخير يا جماعة، وهو أم جنى. أم جنى مش ناوية تجيبها البر بجد. هي قالت في بداية الفيديو بتاعها، قالت ان انا كنت قعدت يومين يعني في الشقة بتاعة متغمر، الشقة القديمة، وجيت ولقيت الدنيا تضرب تقلب وسايبين الدنيا يعني بايظه خالص. كانت كاتبه عنوان كمان وقالت الراجل اللي يجيب لمراته القهر، اسمعوا بقى يا جماعه الكلام ده كلام ليك يا مازن، هيبقى ما يستاهلش. مازن جاب لي الضغط والسكر. طيب مش مازن ده يا ام جنى اللي انت كل شويه تقعدي تتكلمي مازن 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 وبتشكري في مازن، وهو ما عندهوش الا نعم يا ام جنى، حاضر يا ام جنى، هو ده اللي بنشوفه من مازن، والله نعم وحاضر، مفيش بعد كده يعني. طيب دلوقتي انت جايه تكتبي العنوان ده بتكذبي طبعا المتابع، ما انت يا ستي قناتك ما شاء الله، او بتغذي بقى العين، هو كده احنا بنقول ان انت بتغذي العين عنك. وهنشوف الكلام ده يا جماعه. هي فعلا زي ما قلت لكم مجانا دماغ حلوه في الحاجات دي قوي. قالت ان انا بقالي يومين وجيت لقيت الشقه تضرب تقلب والدنيا خربانه. ومش عارفه بجد يعني. انت يا جنى احنا قايلين ان جنى شايله الواد الصغير، وكنت سايبه كمان الواد الصغير لجنى، مازن اسمه مازن يا جماعه، فسايباه لجنى وسايبه الست الكبيره. انت عارفه امك ما بتقدرش تعمل حاجه، وكل ده جنى اللي قايمه بيه. بعد كده برضو شفنا احمد وهو بيقول لجنى يا جنى اغسلي لي القميص، رديت انت وقلت لها يا جنى اللي يصعب عليكي يفقرك. طيب ما انت كده بتوجهي كلام للاخوات كده يا ام جنى ان هم فعلا يطلعوا زيكم بالظبط، اخوات بعيد عن بعض، اخوات متخاصمين، انت كده المفروض تحببيهم في بعض. بتمسكيهم كده وتقولي لهم زي ما اي ام واب بيقولوا لاولادهم، لو حصل لنا حاجه او متنا او جرالنا حاجه انتوا تاخدوا بالكم من بعض، مالكوش الا بعض. انما انت تقولي لها اللي يصعب عليكي يفقرك، يعني ما تغسلولوش بقى القميص وسيبيه هو يضرب دماغه في الحيطه. طيب مش جنى دي اللي كانت يعني قايمه بالبيت كله، وانت برضو رجعتي وكنت بتقولي جنى ما عملتش حاجه والشقه تضرب تقلب؟ طب ما مش دي جنى اللي كانت بتعمل لك كل حاجه وبتطلع تشكري فيها؟ وجنى عملت لنا حلويات، وجنى عملت لنا شاورما، جنى اللي عملت لنا الاكل، انا ماليش بركه الا جنى يا حبيبتي يا جنى. دلوقتي هتقلبي عليها البنت؟ حرام يا جماعه، ده وقت امتحانات ووقت مذاكره. حقيقي انت مهمله في العيال دي قوي. الفلوس مش هتنفعك يا ام جنى، احنا والله العظيم بنديكي نصيحه، احنا مش بنكرهك او بنكره اي قناه يا جماعه، احنا بنقول لهم النصيحة. وبنرجع في الاخر يقولوا قنوات النقد هي وهي وهي. بالعكس قنوات النقد بتكشف حقيقتكم، بتكشف هنقول ايه، الطاقة السلبية او السلبيات اللي انتوا بتطلعوها. البنت لسه صغيرة محتاجة تذاكر، محتاجة تشوف شهادتها. انت دلوقتي هتقلبي على جنى؟
ربنا يخليها لك في الاول وفي الاخر، لسه طفله. خف عليها شويه يا ام جنى، دي قايمه بخدمتكم كلكم والله، وغير مامتك كمان عايشه معاكم، والست كبيره، ست بوسي ما بتقدرش تقوم تعمل اي حاجه. ربنا يهديلك حالك يا ام جنى ويسترها علينا وعليكي. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والاشتراك، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لحضراتكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.